خلاص عيونك معلم، عيونك عيون. لؤي، رامي، شباب، انتوا لسه ناويين له لطارق؟ طبعا ناويين له، وما بيكون اسمه لؤي اذا ما بنيمه بالمستشفى اليوم. طيب شو رايكم تطولوا بالكم عليه؟ والله حرام. فهمنا هلا شادي، انت معنا ولا لا؟ انا معكم على الموت. حلو، معناته انت مهمتك تستدرجه لطارق لعنا، وبس توصل بتسعد 3 ساعات مشان نعرف انك اجيت، فهمت؟ طيب بلكي ما رضي ينزل معي. لا تخاف، طارق اجدب وبينضحك عليه بكلمتين، انت بس بدك تعرف كيف تبلفه. طيب وانا ابو اللول؟ انت يا ابو الروم بدك تكون معي، واول ما يجي بدنا نهجم عليه لحتى نكسره تكسير. ماشي، لعيونك. انا بورجيك يا طارق، عامل لي فيها رامبو؟ والله لا خليك تندم على اللي عملته والله. طارق، طارق كنت عم بسمع اصوات غريبة ورا المدرسة وما عم بفهم شو هي. بقى شو رايك يعني؟ شو بك شادي، ليش متلبك؟ انا ماني متلبك بالمرة، بس عن جد ما عم بفهم شو هي هي الاصوات. شو رايك نروح لورا المدرسة نعرف شو عم بيصير ورا؟ اصوات مثل شو يعني؟ والله ما بعرف، تعال نشوف. طيب لؤي وين؟ ما بعرف ليش، شو بدك منه؟ بدي اشوفه مشان اللي صار امبارح، لك الله يلعن ابو الشيطان وساعته. طارق يلا خلينا نروح نشوف شو ورا المدرسة، يلا. خلص روق، روح هلا بنشوف هي الاصوات تبعك شو، تفضل. ها هي ابو الروم. مرحبا يا man. اهلين يا man. والله يا man، شلونك؟ اهلين man. وهي لؤي، رح شوفه سلم عليه. تعال تعال شوي طارق، تعال، عاوزك الموضوع. شلونك انت؟ شو رايك بلاها؟ ما قلت لي ليش متركها؟ والله ليك وشك اصفر يا زلمة. وشي اصفر؟ ايه والله. شايف يسلم على الزلمة. ليه؟ شلونك؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ شو بك لؤي؟ شو بك؟ شو بك لؤي؟ لؤي! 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 يا زلمة بعد شوي لك. استنى! لؤي! لؤي! خلص خلص، انت شو دخلك بالموضوع؟ تعالوا تعال. بس يا زلمة، بس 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 بس. علينا. ايوه استاذ. بعد عنه، بعد بعد بعد. شوفي شوفي، حدا فهمني؟ علمي علمك ما بعرف. انا بورجيك يا لؤي كلاب. يعني شو عملوا لك؟ شو عملوا لك يا زلمة؟ شو عملوا لك طارق؟ لك كانوا منزلينك عن الدرج، بدهم يجيبوك لهون يضربوك. يلا روح، انا بورجيك يا لؤي. يا استاذ مثل ما عم نقول لك هيك. لك ها هلا بدكم تقنعوني انه طارق، طارق ما غيره عمل فيكم هيك؟ استاذ هذا طارق بلوه مصبره، ها دير بالك منه، ما تشوفه هيك عم يتمسكن. والله يا استاذ انت قلبك طيب ومفكر كل طلابك اوادم. خبرتوا المدير؟ لا لسه ما خبرني. ما خبرت المدير؟ اخ بلاها هالولدن يا اولاد، بلاها. لو بترجع ايام زمان لسلخت جلدكم وعملت منه دربكات. حاولي لشوف. شرفوا شباب. ما بصير، ما بصير يا استاذ، انا اطالب بالضرب بيد من حديد على ايدي العابثين يا استاذ عماد. طارق قل شو القصة؟ استاذ يزن بيحكي، هو بيعرف احسن مني. شو يزن احكي؟ استاذ اسمعني منيح وركز معي لانه انا بكره عيد. استاذ هاد اللي صار، صدقتنا منيح، ما صدقتنا كمان منيح، خلينا نحمل حالنا ونروح. لا تصدقوا استاذ كذاب. تطلع 60 كذاب ولا ولا بعينك. لا والله رجال، لا عجد رجال. بتعرف شو اللي مسكتني عنك؟ انك واقف هون، ولا والله العظيم كنت عجنتك عجن. محظورة هلا. دير بالك يطق لك شي عرق. ليش محظورة؟ تخانقوا، تفضلوا. استاذ صرت عايد لك اياها كذا مرة، هذا اللي صار. شو استاذ يزن؟ عامل لي ابو عنتر هون؟ استاذ الله يرضى عليك، لا تضوجني، واصلة معي لهون بلا مسخرة. العمى بعيونك صحيح. استاذ عماد، استاذ عماد، يا استاذ عماد، حبيبي يا استاذ عماد، طول بالك، هدي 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 يا استاذ عماد. العمى بعيونكم. استاذ بدك قهوة؟ ما بدنا نشرب شيء، اطلع طح طلع. يلا يا شباب، يلا يلا تصالحوا، يلا. استاذ انا ما راح صالح حدا. مش مين قال لك انه انا بدي صالحك؟ لا والله زعلتني، بتعرف انا زعلتني كثير، راح اتشرد بالشوارع، انا اليوم ما راح نام بالبيت لانك زعلان مني. دير بالك، دير بالك على حالك لا يطق لك شي عرق. حافظهم هدول انت؟ لك العمى في عيونكم، لك مو شايفيني، مو قابضيني، لك انا المدير تبعكم، لك حرام عليكم. لؤي ويزن محرومين من الفحص. يعني ليش يزن يتحمل القصة كلها؟ يا بتحرمنا كلياتنا يا بتسامحنا كلياتنا. كمان كلكم محرومين، منيح هيك؟ وانا استاذ؟ انت بالذات اول واحد مشان تعرف تكذب. كلها كذبة استاذ. انتهينا. رح اعلمكم كيف تحكوا قدام مديركم. لك العمى، العمى بعيونكم، انا لما كنت طالب مثلكم كنت شوف استاذ رياضة من اساتذتي مو مديري، كنت غير كل طريقي. شو اهلكم مو مربينكم؟ ما في ادب، ما في تربيه، ما في اخلاق. استاذ لحظة لو سمحت، لا تجيب سيرة الاهل مشان نضل نسلم عليك اذا شفناك بالطريق ونضل حبايب يعني. مشان نضل حبايب ها؟ تنقلعوا هلا من وشي وما بدي اشوف خلقتكم الفصل الثاني، يلا يلا. يعطيك العافية. وانا كمان استاذ. طبعا انت اول واحد يا حبيبي، شرف. شكرا. استاذ عماد انا راح اروح وراهم واستعمل معهم اسلوب الطاروطي مشان ما يرجعوا يتخانقوا. خاطرك.